ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطاتلتي مربات فنقل إيري ميديا كمي تمسيو نلوم ربو 14 طري بكال اي تحست مربات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرى تغطاتلتي بتي قدامين ريا قداس زعبا نفلم بكور برزدنتي سياسة فوركي عرق آمزوة سرعات بلتقنا لومي نسرات قدات وطان كومنيكيشن نايت هاجر نيرتران نكور برزدنتي سياسة فوركن بخمي من قدي ملاشن قبر ملسن نهابهم أبز بالزعبة أبا ديسابا أخيباتات كايدو كم زوعلو أمنات من شتاتنا كاب كتم أديسابا حابريتا ليقوم لنا يركب له ازلهم تخايدو زركب زلو كم زعينت عطو أخيباتات لكع كمتي أخيباناتو ندمو كاجل من يسر الله زعينتيو كنتاناتو تأكيبا ندمو من كاجل يسر الله مستبهله زعسر الله مستسانه اتا أخيباتات فعفح زبله بلتقناون أنتار حزب المنجستن إيرترا كل فتنة كايدو ولا حانتي كعوة كالن إذا حجي منسترات كومنيكيشنن قدات وطانا يتهجر أكايدو مو زبهال زلو ركبات كافت زحالفه أنتار حزب المنجستن إيرترا زقبر تألمن بروباغاندان حاليفو أبايتا كولد زخل فره ولا حانتي يلان كور برزدنتي سياسة فوركي نسرعات بلتقنان إشل مرحنا يتهجرن أبزز حالفه كلتا معلتات بس مرغبيتات وشتهاجر أبزز كايدو أقد داسيك المحتد عرقانو خوتو تغاداتيلنان تعزيلنا نيرنا سرعات بلتقنا بناكور برزدنتي سياسة فوركي كالمحتد كساب حجي تناويتون عقلو التابيبي زركب زلو منقسان مرغبيتات نايتهاجرون أنتار حزب المنقسن إيرترا سرع مدبات كسرحا بسرعات بلتقنا ممرحيتات وهايبان أبزرح المدلواتن يركب اللوا أبزغتلو كلتا سلسة معلتات نسرات كومنيكيشن قدات وزاي منقسان مدبرات تلفزيون نسرعات بلتقنا كورا كرومن أخلاباتمن أبلع لحزب المنقسن إيرترا بفلايكا أبلع لكور برزدنتي سياسة فوركي تعوز متتات كايديوم بزنقرات زي بوزحين قرام اتخل بينبح اتقاملكا قعزي يغتل سلازخونة قداي كبرى تغطاتلتي نابتي كالاينوريا قداس زعبامس نسجر منقسو سومال نمنقر داير إيتيبيا كاب سمياتو لومي كم زملسة من راخبيتات ناي سومال تابات حيزان الناوت ايركب اللوا إذا كاب أبو دابي حبرات إمارات عرب زي تبقسد نبرت منقر داير إيتيبيا زقونت نفاريد نام مغادشو سومال ناغنعتن كلايا أب سميات سومال كيتاتو بسيبيل أبيشن نايتهاجر ممرحيتاتو هايبوا ندحريت كم تملست الناتا تغسن الناتا قلتن زركب زلو كم زفلت منقس سومال حبرات إمارات عرب يكون نفرتا كل سمياتو كياتو كالكيلون أجيرانيو زركب زلو سرعات بلتقنا ننفورتون حبرات إمارات عرب بمكراي كم زعينت حادقنيا تكبرات أبلعلو سومال يفتن كم زلون دحرز زيناتات مزرقحو بوليتيكنياتاتن غازيتنياتاتن تلوت سباتن ناي سومال أبلعلي إيتيبيان من قد أير نايتهاجرن كوناني ناسمعو يركب له بوغن حبرات إمارات عرب يكون منقسي إيتيبيان من قد أير نايتهاجرن نمملاس نايزان فاري جملكت كساب حجي زرزرا وحبريتاتات أيتزرقحن ناي سومال مراخبتات جن عابزيناتاتن أرستاتن بمسرح نزق الداي تبتاباتن ناصر حلو يركب الله كبرى تغطاتلتي نابتال ساي نايمو داتا نوري زعبامس نسجر علمنا نابكال حدقنيا كينات تساقاقر كمزلا لومي زتفلالي متنقاطات اناوت يركبالو از متنقاطات وتعزلو ابزغتلو 7 ساعتات أمريكان إسرائيلن بحبار مقان أبلع الإيران متكعتات كايدا مقانن حبريتاتات إزرق حلو أبزلو وانن ساعتنيو أمريكان إسرائيلن كسابات دحج ساعات زتفلالي من قسقاسات أبايتانا كايدا يركبالو إذا زقبر زلو من قسقاسات كا كلتين هجرات أبزغتلو 7 ساعتات أبلع الإيران متكعتات كايدا النبزبل مدمدمتات بجح يركبالو قال كابت تغيير زبهار زلو من قسقاسات
أمريكا أب قطر زركب وتهدراوي معسكراتا لعل 10,000 سراويتن كالا قداسي وتهدراوي مسالت يازلو كساب لومي فرقليتي ملو بملو كتغرفو مخانان زتفلالي من كسغاس أو يقبر كمزلو حدا كابتي زوت زلو تبتاباتيو اتكالاي وجه زركب زل حبريتا قداماي منستر إسرائيل ناوحس مأزز بوتا كمزقعزون حدا كابتلو معماسيو تزرق حزركب زلو عبيت فتصاميتات كويني زركب إسرائيل أقديما أبز حالف ورح أبلع لإيران أبز كيرتو متقعتات قداماي منستر نايت هاجر بخمز عينت منقدتات ناوحس بوتا قعيزو كم دنبرب بمتكاسيوم إزخا حدا كابتي أبلع لإيران متقعتات كيد كم زخل أخول ملكتات يكبلو إزم تبتابات يقلتلو أمريكان إسرائيل بحنساب بمخان 5 علامات زهرم كم زتنترون كالت تبتابات يوتسالو لعل 10 هاجرات زيغاتاتن دبلوماسياتاتن امباستاتن عاتين كابيران كوتا ጻውዒታት በመንግስታትን ቀሪብ ይርከባሉ ኢራን ንማዓስከራት አሜሪካ ከምትጥቀውን ወጋው መጠንቀታ አውጫ ትርከባላ ኣብ ልዕሊ መሬታ ብእስራኤል ይኹን መንግስት አሜሪካ መጥቃዕታት እንተተፈጺሙ ማዓስከራት ናይ አሜሪካ ኣማክላይ ምብራቅ ዝርከብ ዘሎ ዕላማታት ክትገብሮ ከም ዝኾነት አውጫቶ ትርከብ ዘላ ከምዚ ዓይነት መጠንቀታ እቱኪናት ካብ መሬት ኢራን ሓሊፉ ናብ ሙሉ ማእከላይ ምብራቅ ክልሕም ከም ዝኽእል እዩ በዚ መንገዲ ክትፈልጥን ክትርዳእን ትኽእል ዕጡቃት ሕትና የመን ኣብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕታት እንተተኻይዱ ብቐጥታ ናብ እስራኤልን ከምኡውን ማዓስከራት አሜሪካ ኣብ ጥቕኦም ናብ ዝርከብ ክሳብ ጅቡቲ ዝበፅሕ መጥቃዕታት ክፍንዉ ምዃኖም ዕጡቃት ሕትና የመን እውን ብከምዚ ዓይነት መንገዲ መጠንቀቕታታት እናሃቡ ይርከቡ ኣለዉ እዚ ዝተዘርዘረ ነጥብታት ሓደ ካብቲ እስራኤልን አሜሪካን ኣብ ዝቕፅሉ 72 ሰዓታት ኣብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕታት ከካይዱ ምኽንያታትን ምልክታትን ቀሪቡ ዝርከብ ዘሎ እዩ እዚ ኩናት እንተተወሊዑ ዓለምና ናብ ካልእ ሓደገኛ ኩነታት ክትሰጋገር አሜሪካ ብፕረዚደንት ኣቢላ ኣብ ልዕሊ ኢራን ስጉምታት ክትወስድ ምዃና ዝሓለፈ 24 ሰዓታት መጠንቀቕታ ሂባ ነይራ ኢራን ኣብ ልዕሊኣ ዝግበር ዝኾነ ይኹን መጥቃዕታት ከም ዘይትቕበሎ ኣብ ልዕሊ አሜሪካ ይኹን እስራኤልካ ቀጫዕ ዝበለቶ ስጉምትን ግብረ መልስን ክትህብ ምዃና ብተረጋጋሚ እዋን ትሕብር ኣላ እዚ ኩነታት ብናይ መንገዲ ክውዳእን ክዛዘምን ሓቢርና ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና ዓለምና ግን ናብ ካልእ ሓደገኛ ኩናትን ኩነታትን እናተሰጋገረት ትርከብ ኣላ ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤር ሚድያ ንሎም ኣዳልዩ ዝነበርኩ ካልኣይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ዝፀናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ጽባሕ ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብረኹም ሸ ደቅሬ ፈንቅል ኤሪ ሚድያ